صار 3 أشهر أعرف. ما هو السبب اللي يخليك اختاريتيني يعني؟ مو انت محسن والله عليش تحكي علي تقول انا احب محسن وما راح ارتبط بغير محسن. بس هو مو الا هو ندرس. هاني تقصد مو صح؟ في واحد إيراني شعره حلو لابس مخطط رصاصي. ايراني؟ ايران جبيت يعني مو ايران جبيت هلي دوني وين اكو ايراني يقول شاب؟ عادي شكل لعبه ايران هو تحبين واحد ايراني؟ 17 والله مش عارف وشو منزل ستوري مو هو؟ لا عراقي. هسه ما افتهمنا جيلان شو اسمك؟ جنات جيهان؟ جنات ناسي اسمه صراحه ما مهتم. ليش؟ صار نزال صراحه اروح مو وياهم. لا هي نتها ضعيف ما جاي تسمعوا هون ما جاي تركز. نتج ضعيف انا اعلس. راحت؟ بغيت ارقعها هاي راحت. خطيبه مخطوبه. خدشيبي كل شيء تخيل هسه؟ ابقى زهراء هسه اخذ قيس. اتمنى خدشيبي يما خدشيبي يما هلا صعد الطرف. ما تقدر عم زوجكم تكسروا. هاي معك على هذا بدي عم زوجكم تكسروا. ايش صار؟ ما صار مليون؟ ما صار مليون؟ مليون و200. اوه والله هذا نشرته بالعام كلش حلو. سوى لي بيتاكات وايد يخلي نشر لهم اياه بالعام. طيب حساب انا قبل 3 ايام ما دخلت 1.3 بعد يوم راح ادخل 1.4. شباب وجهوا لنا اللايف. الو ها جزات شو جزات مرحبا. هلا مرحبا. هلا وبيك. بيك محسن قاهر النساء. ليش قاهر؟ سمعيني؟ ليش ما ترد خاص؟ مو جاي ارد عليكم كلكم بالخاص. سمعيني عيني. طبعا الانترنت بالعراق والله العظيم يبكي يعني صدق يبكي. قل له مشتاق لها هي وظلها. مرتضى كان ما المفوت عليه ومشتاق لها هي وظلها هي وكذا. ما مو شعري ومالته. ما مشتاق لها هي وكذا. مال مرتضى. مال مرتضى. اي مال محسن ياهي. خسرانه رجعت. خسرانه. يقولون وانت هاي مالت ماريا وين؟ والله ماريا ما اعرف وين صراحه. اليوم هم انا كتبت لها. صار قبل ما حكيت. قلت لها وينك وسالت عليها ما اعرف. الله اعلم يعني. مفاجآت عديده. زين ما اعرف اللايف ما حدا يصعد بي راح اسده. ماريا والله ما اعرف الظاهر عندها يعني شغل او شيء ما جاي تصعد اللايف او مو موجوده اصلا. ها زهيره. هلا ومحسن. هلا وعيني شلونك؟ شلونك؟ كانت وجهك ما تطلعي بس ويا حسين. لا والله منطفية الضوء وش اسمه والوضعية مليوصة. هاي حسين غار عليك. يغار حسين صدق انا اخاف منه. يغار مرتضى يخزر بحسين والله يخزره. ولكم وش طلعت هيفاء وهبي اليزابيث يحبونك. شوف هو الشاب شاب بطبيعته يحب البنيه البسيطه. الله والله يعني صراحه اي شاب هسه بينا اذا جته بنيه متصنعه واوي وكيوت وش اسمه ما راح يستقبلها. هو يريد بنيه يكون يعني تكون بسيطه يقدر يتعامل وياها تكون كل شيء يعني قدامه يقوم يحب. واني هاي الشغله والله اني هاي الشغله كلش اي بنيه اشوفها تتصنع اقولها بابا مو حلو والله مو حلو بنيه تتصنع. كوني على طبيعتك. انت شلون ترتاحين؟ انت هسه من تتصرفين بتصنع من تحكين بتصنع شلون ترتاحين مثل بالكلام؟ والله حسيتي طلعتي لنا شخصيات مال العجوز وطلعتي لنا الشخصيه مالت يعني الريفيه وكذا. اريد من عندك تطلع لنا الشخصيه الكيوت. الكيوت يعني اعرف اسوي بس ما ارتاح من نحكي بيها. لا هو عندك هذا نقطه ثانيه يعني مثلا تدلعي معوصي. قلت لك اني اعرف احكي بيها بس ما اخذ راحتي يعني اخذ راحتي. اريدك مثلا انت اول مره تلتقين بي اول مره تشوفيني وجايين تريدين يعني تريدين انت تخليني انا نعجب بيك باي طريقه. يلا ها يعني هيجي
يا مرحبا شلونك؟ عيني. انت محسن؟ مم. هواي يسولفولي عنك، يقولون انت هيجي شاب لطيف رقيق هيجي يعني. هاي ضحكة مالتي. الو. زين. زين. يقولون انت هيجي هادئ وحباب وتتقبل كل النساء كل البنات تقبل كل النساء شنو هاي؟ وغير. زهراء قومي لبسي حجابك واستعدي حتى ناخذ قسط نقدر نسولف وياك. صراحه اضوج بالنص على احد والشاشه السوداء. احس نفسي اذا احكي ويا روحي. يعني ضروري. قومي هي بعد هي خربانه بعد كيف ممكن احنا نموت. قومي لبسي. يلا يلا تمام شوية وصل. تاخذني منك. اوه هدايه باللايف. خلينا نستقبل هدايه. طبعا من زمان ماكو هدايه طلعت من اللايف هدايه. يقول لك شلون نطلع هنا العباس؟ شنو هذا صعد يتعارك بالتليفون حسن. عمي ايش دعوه متكبر وعلي من ثقلك قبالي منك اذا خليتك براسي كسر الخشمك العالي. عليكم كذب قال انا مرتاح يا راح البل اياكم تجيني. رند نورتي رند. مشتاق لها. صعد مايا. أيوة. مايا منو؟ لا صعد عراقيات. ليش؟ ايش تريدين اصعد؟ صعد لبنانيين لبنان. احب المنتج الوطني يا اخي مو بيدي. ليش ما تصعد شيماء؟ ما موجوده شيماء كان صعدكم اياها. نشوف رند تصعد. نت ضعيف ما اقدر. هي نتك ضعيف كان جنات. من تصعد. انت ما تحبين سوالف الشهرة والهاي ادري ليش. انا من الزغر يا انا من الجرح يا صاحبي. كيفك حب؟ طبعا وجهوا لنا اللايف واللي يريد يصعد خليه يكتب لي حتى منه اصعده لانه جاي اصعدكم عشوائي ما جاي تصعدون. لو النت عندكم ضعيف لا يهمني. الو صعدني هسه على الاقل واحد بيكم يرحب بي خادم. مرحبا مراحب. صعدني. صعدتك ضلعي. يمكن هاي البنية اللي انتحرت بس طلعت عايشة خلنا نصعدها. والله يمكن هذا يوزرها انا تيهتها. ايه انتحرت بس بعدين عاشت. بس لو شايف الردود تموت من الضحك بالريكوست. الو السلام عليكم. الله عليك انت نفسك اللي انتحرتي؟ انتحرت؟ ايه؟ ليش؟ مو انت مو باليوزر اشتبهت. انت ما منتحرة مو بعدك عايشة؟ ما قاعد ما فهمت شي. ما افتهمتي شيء. شو متابعة جديدة لو قديمة عتيجة؟ متابعة قديمة. والله عليه استراب. عليه تراب. ايه. من وين؟ يح. من العراق. يدري قاعد مبين من العراق. منين؟ من يا محافظة يعني؟ من محافظة الناصرية. والله وكفو بأهل الناصرية. على راسي. الله يسلم راسي. طبعا انا من الناس واحد احب البث وهيك ظلمه الشاشه صراحه ما اعرف احكي وياه. يعني احس نفسي جاي مقابل المرايه احكي ويا روحي. فما اعرف. ايه. مو انا يا اخويا من راح اطلع وجهي يشردون بالبث وانت تشرد ويخرب البث. خلينا هيك قواعدين متونسين واغني لكم من حيث انا صوتي هيك
يجنن. اي والله بروح ابوك. حلو حكي حلو. ورو- اي وروح ابوي يا اخويا هيك هسه انا ما مصدقه صاعده وياكم دو. يلا غني لنا. بس اقول لك انا يصير عندي ارتباك. لا لا ريلاكس، اتباع ما حد يشوفك وتغنين براحتك عوالك بالحمام. والله يا اخويا يعني والله يصير ارتباك انه بصوتي يضيع يروح يصير كلش. لا لا براحتك، خذي راحتك، انت ما لك علاقه، كانما بالحمام لا تدندنين. زين وليش بالحمام؟ بالغرفه بالصاله يلا. ها تعطيني ثانية واغني لك. اسد الباب حتى هلا ما يجعدون. غنينا مال انا حاير وين اضمك انت طيري. يلا صدق تردون هاي الاغنية؟ مم. زين راح اغنيها بس والله صوتي يرجف يعني تقبلوا انتم. تمام يلا شباب اللي يعجبه يسمع، يلا سجلوها. وش اسمه يعني انا اول اغنية يمكن يصير عندي ارتباك بعدين لا استقر. ايه هو اكيد اول مره ارتباك وخوف بس بعدين صرت تعود. يلا بلش. يلا بسم الله. شوف انا اول واحد يغني ويقول بسم الله، وينك واحد يغني يقول بسم الله. الله يقلبك قرد. يلا غني. عوف هالسؤال. دخل اسد الباب. لا يقعدون اهلي من صوتي. يلا انا وعباس راح نطيش تون حتى تبلشين بالغناء. ها خوش بس لحظة على ما سد الباب اخوي. يلا اخوي يلا. يلا بعد اختك. يلا جيت كم بعد بيتي. يلا 7000 نفر متانيك يلا. يلا بسم الله يا رب ان شاء الله ما ارتبك ويضيع صوتي يا رب. بسم الله اول عباس اول مرة بحياتي اصعد في جبل طاق يا رب يا رب. يا رب يلا يا رب يلا. يلا. يلا مرتضى يقول انا اذا صوته حاير. يا صدق اخوي ذكرتني قبل لا هاي. ايه اقول لك انا ليش صعدت وياك بس. ليش؟ مرتضى أركان طبعا دائما يسوي فقرة دزولي أصواتكم مو؟ صح. من يسوي هاي الفقرة يفتح بصمة هاي التتنعواص، يفتح بصمة تغني لها الصيصان وأنا أودي وما يفتح بصماتي. ليش ما تفتح بصمتها؟ يلا غني مالك علاقة، هو يسمعك هسه انا عنده ينزل مالك. والعباس صوتي قام يرجف من هسه قبل لا أغني. لا اخذي نفس وهذا يلا راح يصير 8000 الناس متانيك تغنين خطيه. يلا اوكي. يلا اوكي بسم الله اللهم صل على محمد وعلى محمد. يلا. أنا حاير وأنا ضمك أنت طريق وصعب غيري لي يفهمك. أتمنى حضنك تنسى حزنك تنسى همك. دعي ربي يحفظك لي الغالي ويسلمك. لك عاش الصوت. والله يرجف صوتي. اوكي غنينا شيء تحبيه دائما تغنيه موال او شيء. تمام راح اغني لكم بس صوتي يرجف يا الله. سجلوا يلا والله. انا راح اسجل يلا. اوكي راح اغني راح اغاني من بالي. خلنا اغني شيء يلعب موال. ايه لا راح اغني هاي الاغنية شوي احبها. تمام. تاني تكون تيرارارا تاني تكون شجرة وكتل هالعطش وين بيتكم تانيتكم
عالباب أتاني إيش كثر عالباب عالباب أتاني إيش كثر عالباب عودوا علي عودوا يا غياب عودوا علي عودوا يا غياب أنا احتاجيتكم قد الهوى والماي أنا احتاجيتكم أنا احتاجيتكم اقول قد لك الهوى سامعين عذبنا الابعاد.